شلون البطل؟ الحمد لله. استمر انت بالمشي، لان احكي وياك واستمر. ايش قد صار لك تتدرب؟ اليوم اول يوم. اول يوم صار لك قد؟ 5 دقائق و 10 دقائق؟ 5 دقائق. شباب، بنات، ابو شهاب اول يوم له 5 دقائق، واحنا راح نشرح تعليم سياقه السكيت. اوقف لي يا بطل حتى يستفادون يدون شرح، ما طول انت موجود. وحقيقة هذا التدريب، لبست السكيت اول كذا، وشلون قمت؟ ورجليك شو تسويهن؟ انزلها شوي. عافيه، تثنيهن، زين. اقدم ايدي. من الحزام وفوق شنو؟ انا اميل. عافيه، ايديك وين؟ ايدي اللي قدام. شنو غايتها الايدين للامام؟ على من قريبات على القاع، اي شيء يصير راح شنو؟ تسند بيديك، تمام. المشية شلون تكون اول 5 دقائق؟ مشي شوي شوي. عاشتك، بيها رفع يعني. واحد. حتى من نتقدم يصير دفع يسار ويمين. ماكو شيء اسمه حرف 7، دائما اكو بعض الابطال يقول له حرف 7. اذا سوينا حرف 7 شلون راح يصير رجلين هيك ونوقع، راح تظل تنفتح الرجل، صحيح؟ صحيح. فهذا التدريب احنا نقول عليه خطا او قديم. يكونون السكيت عدل يا شباب، بنات، يكون شبه صحيح مايل بس مو 7، لان اذا تبقى على شكل 7 راح يظل تنفتح رجله ويوقع اللاعب. هذا اسرع تدريب، هذا 5 دقائق، ما صار 5 دقائق. جيد. البطل انحني للامام عليك، انحني للامام. هسه شنو صار عندك الخطا؟ جسمك رجعته واقف عدل. شباب، بنات، من يكون الجسم عدل راح تفقد توازن. اهم شيء للامام من الحزام وفوق بهاي الصوره. جيد، شكرا لك احمد، استمر يا بطل. اريد نشوف المقطع الثاني تفتر ويانا جوله، تمام؟ شكرا لك، bye. شنو هاي بنيتي عيني؟ فدوى الله، شنو هاي عيني البنات؟ فدوى بنيتي. شكرا ابو شهاب.